محمد السادس وانت عندك طوموبيلات والشعب ديالك ما بانش ليه السبيطارات. اش نتايا محمد السادس انت عندك طوموبيل بوغاتي غير الجانطه ديالها تقدر تبني مستوصف للفقراء والمساكين اللي كاينين في الجبال وفي ازيلال. شكون انت كاين في ملك الله تقول؟ يقول لك الملك ملك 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 الفقراء. باش ملك الفقراء؟ بالقصوره، ملك الفقراء بال jet-ski، ملك الفقراء بكل شهر مخرج طوموبيله في شكل، ها البوغاتي، ها اللامبورغيني، ها البورش باناميرا، ها الكايان، انواع الطوموبيلات والطيارات. وكاين شي وحدين في الفيسبوك بينهم وبينكم الاخوان ما كيبقاو يضربوا من الجناب، ما كيقصدوش العوينة نيشان. تا الضربة الاولى، القرطاسه الاولى تيري في الحلوف باع. تي اش بقى المسؤولين؟ وتا راه كاين مسؤول واحد مسؤول على المسؤولين هو الملك. لا المسؤولين وفينكم المسؤولين؟ كاين مسؤول واحد على هاد الامة كاملة وعلى السبب ديال الدمار ديال الامة كاملة هو الملك. وحنا نعبدو فيك وعاش سيدي محمد وعاش الملك وعاش. ولا باغي من الفوق بنادم يعبدكم، يعيش الملك ونموت انا، يعيش الماجدي ونتكرفس انا، يعيش فؤاد عالي الهمه وانا ناخذ دق، ماشي مشكل. هادو كيديروا القصور ويديروا المشاريع ديالهم واحنا عطيونا التكرفيس والعذاب.